اي، يا من تعب، يا من شقي، يا من على الحاضر دقي. وانا لقيت مندي حضرموت، مندي حضرموت اليمني من مطاعم اهلنا القديمة والمشهوره، يعني الطعم مال مندي مال ايام قبل الاولي. ما اعرف. كابتن حبيبي، اريد صينية بركان حضرموت بسرعه. كابتن، شنو هاي الصينية طلبها هذا مال بركان؟ اي، هاي صينية بركان حضرموت موجودة جاهزة عندنا. اريد نفسي. صح. مستحيل، هذا صدق بركان. هاي صينية بركان حضرموت اللي طلبتيها. عشت ايدك. راح نبدي بمضغوط الدجاج. سامعين بكبسة الهام الشهيرة هاي السعودية؟ طشت احسها نفس الشكل، ما ادري ليش. في بهارات غريبة بالتمن، بس انا لازم اكتب الدجاجة شلون دهينة وتلمع، حرفيا طيبة. تعالوا نجرب دجاجة المندي اللي هيك تحسوها صايرة crispy هيك من فوق. شوفوا، اطيب شيء بالدجاجة الرقبة والجناح. هذا البهارات مالته مستحيلة. اللي عنده عزيمة غير هاي الصينية ما تفشل ابد. البهارات مالته لا بكاري، بس طعمه يموت صدق بركان. انتوا تحبون الجلد مال الدجاج ولا؟ اني كلش احبه. طبعا مندي حضرموت هم مشهورين ببهارات المندي مالتهم، لان هم طعم التمن مال المندي مالتهم ما موجود بغير مكان، لانه مفجوره باللحم والدجاج، ولانه هي بركان، يعني للعزايم. الله، لحمه ذايبه ودهينه بس مو ثقيله. وعندنا هذا حنية الدجاج، بعدين اجربه، لان شنو؟ اريد اجرب المقبلات، هم مشهورين بالمقبلات مالتهم. كثير طيبة، بتجنن. اشرب لبن براحتي واكمل الصينية براحتي وتروح. وعندهم صالة للشباب وللعوائل، وعندهم توصيل لجميع مناطق بغداد.